السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مبروك عواشركم. كي دايرين نتوما؟ مزيانين داخل المغرب وخارج المغرب كاملين عزاز وغاليين. توحشكم بزاف، شحال ما درت الفيديو، الظروف وصافي. كي دايرين نتوما؟ كي دايرين مع رمضان؟ كلشي مزيان؟ العائلة مزيانين كاملين؟ تنموت عليكم. واليوم جيت معكم بواحد الخبيزات معمرين، ها هما يا دوزو المقادير. هانتوما البنات، اليوم غادي ندير الخبيزات معمرين. عندي هنايا الفلفله حمراء بشويه، الفلفله خضراء، عندي خيزو مطحون والبصله والقرعه، وهنا الثوم، هنا الثوم مصايب ديالي. انا غندير معكم العطريه. عندي هنا العطريه ديال الكفتة، ضروري كندير في الحاجة العطريه ديال الكفتة كتجي بنينه. ندير شوية شوية. عاد دابا خضر ما كانش خدام. انا دابا راه درت الفيديو ما تصورش. عندي هنا الفلفله حمراء والفلفله خضراء، وعندي خيزو، وعندي البصله، وعندي القرعة محكوكه، وانا درت العطريه ديال الكفتة فيهم كاملين. ما اللقطة ما تصورتش. وغندير شوية الكمون كامل، غندير فيهم شوية الكمون. وغندير شوية تحميره. وندير معكم، غندير خبيزات معمرين. الحمد لله، الحمد لله. غندير شوية البزاره واحد شوية. غادي نشحرها كاملة مع بعضياتها. غندير البصله شوية تشحر هي الاولى، يعني المعلقة العود. يبقى على حسب التصوير. غندير الزيت هذيك هاكا فيدي، حيت نتوما البارح ضربتيكم. انا ربع ساعة تسنى في طرو ديال الزيت. داك كبيتو في الصباح ضربتو في العشية. بارك الله. غندير فيها شوية الزيت. هانتوما دابا هي البصله تشحرت شوية، هي عندي البصله هنا تشحرت. دابا غنرمي هادشي كامل مع بعضياتو، نشحرهم كامل في مرة. حيت التليفون راه ما تصورتش يقطع، راه التليفون ما كيصورش مزيان، تيقطع. انا غنديرها دابا الطيب، ومن الطيب غنرجع معاكم. هانتوما عندي هنا الطحين، عندي هنا الطحين، غندير خبيزات معمر. غندير هنا الطحين، غندير شوية الخميره، غندير شوية الخميره، نديرها مع الخميره والملحه. الماء دافي. عندي هنا الطحين، عندي طحين رطب. انا سمعت شنو فاش صداع الماكينة نايضه والكوكوط نايضه، وسمحوا لنا بزاف سمعتوا شي حاجه ما تتزعج. دابا غنعجنها وغنخليها تخمر، وملي غنقطعها نتوما معايا. هانتوما البنات، انا ملي عجنت العجينة انا غادي نقطعها معاكم. عجنتها، درنا شوية هذا، هي خليتها خمرت شوية. دابا غنقطعها ما يتسقش. هذه هذيك الحشوه درتها كتنشف، حيت درتها في الشبيكه، وهنا الثوم. غادي نصايبها ان شاء الله معكم اليوم. هانتوما خبيزاتهم هادو قطعتهم، غادي نرميهم في الراك. وهانتوما معانا حتى هانتوما البنات. دابا ملي طيبت الخبيزات ها هما كيجاو، غادي نشارك معكم هادو. انا غندير الثوم، ورق سيدنا موسى، الحار اللي بغى الحار. هاد الثوم تنصايبو على يدنا، تنصايبو راسنا، تيجي رائع، تيجي زوين. باش نخلي هاد الحارات هانتوما غندير هاد الزيتون ها هو قطع، اللي بغى الطريقة ديال الثوم كتبها لنا في commentaire. سيري ليا، راني كندير فيديو غنحطه في القناه وانت جيتي عندي. سيري لي. غادي نخلطو مزيان الثوم مع ديك الخضره مع داك الشيء. ها الحشوه كولي هكا كتجي راه ريحتها واعره كتجي. شوفوا الخبزه شوفوا من داخل خاوي. ندى علاش كتخزني نتيا؟ كنعمرو بحال هكايا. واش كتخزني انتي؟ ماشي سلمي على الناس، سلمي على الناس كي داير المشاهدين ديال ماما، وراه مقلقن عليك اصلا. صيفطني شي وحده مع ماجد. ان شاء الله. ياسين شوف ها شي زعما وحده اللي خاويه، كاملين خاويه. سمحوا لي لما قديش نهضر، والله الا انا سخانه سخانه قضى عليا رمضان الصباح، انا خدامه ومريضه، والله الا مريضه وفيا السكر، كنقدرش نصوم وكنصوم. هانت الصلاة على النبي كيجا. والله ما تشهيت لكم المشاهدين واللي كتوحم تسمح لينا. سلام للمشاهدين ماما. باني لهم باني لهم باني لهم وقول لهم السلام. سلام. كي جاوك انت دقتيهم كي جاوك؟ لا مزيان. لذاذ. لاباس. ما قادرش تقول الناس لا كي داير لاباس عليكم. ليلي انتم معنا دابا، انا وريتكم الطريقه من غندير معكم الشكل النهائي. صافي انا ما قدرتش ندير لا فيديو لا والو. تنبغيكم بزاف وسمحوا لنا بزاف اللي تشهات ولا هذا، تسمح لنا بزاف. فيديو قادم ان شاء الله.